اللي هنا بقى عشان ده خط لوحده. ماشي. طبعا الكاب دي الضفيرة. ماشي. صور. طبعا 2 3 4 مسامير 10. بص ان هي اصلا محبوسه الصراحه. طبعا احنا بنفكها عشان تبقى خفيفة علينا واحنا بنطلع الحلة. اسند المزن عشان ميطلعش واحد. دلوقتي هنفك المصعدين. احسن حاجه نفك المصعدين بتجيب مفتاح 13 وبنحطه هنا. وانا دهيت
اديني مساحة. ماشي. خد بص، فيها ميه بس الطويله فوق اهي، طويله فوق. بص اللي تحت عامله ازاي، قصيره ولها بوز مش واضحه عندك برضك في الصوره، لازم تيجي من ناحيتي. ماشي. يلا شغل فيديو. لازم نطلع بالمجفف يا جماعة عشان الحلة الشق في النص. نور لي جوه هنا كده. فين المسامير اللي حطيتها لك؟ حطهم لي جنبه دول. خليك عارف كل ده خص المجفف. بسم الله. ماشي ماشي. يلا قول لي ها بدي. طبعا عشان نشيل السوسته لازم نطلع المحبس ده كده. بعد ما بتركب بنحبسها تاني. ماشي. وقف.